أنا سليم عمامو، عضو في حزب القراصنة اللي هو حزب تعمل بعد الثورة، ترخص له في 2012 وخرج في الرائد الرسمي. قبل معناها الحزب كنت معروف على خاطر أنا بعد الثورة وليت كاتب دولة في الحكومة متاع بعد الثورة، وقبل هذاك كنت ناشط في الانترنت خاصة، ونجم نقولوا قريب من انونيموس. لي فالور نتاع البارتي بيرات، هو بارتي بيرات تعمل في 2006 في السويد على فكرة سهلة، واللي هي كيما اللي باش نعملوها احنا توا في تونس. في السويد وقتها كان ثم مشكلة كبيرة اللي لوبي نتاع الكوبي رايت نتاع الملكية الفكرية دخلوا في الاباري نتاع الدولة بصفة مهولة، وعملوا قوانين اللي خلت شباب لي جون ولاو كاريمون ثم قوانين تدخلهم للحبس جوست على خاطر ils ont piraté un CD ولا un DVD ولا غيره. دونك بيان سور صاروا دي مانيفستاسيون دي ريبيليون واللي تحب انت كله ما نفعش، خاطر لا كلاس بوليتيك كيما سي اون اوليغارشي اللي ما معناها ديما مع بعضها وسي لو ميم ميليو اللي كومبليتمون ديفيرون، معناها ما يسمعوش لو ريست دو لا بوبولاسيون. يا اخي ريك فالكفينش اللي هو طلع بالفكره هذه قال به دونك ما يحبوش يسمعوا، هاو باش نضربوهم في الحاجه اللي يحبوها اكثر اللي هي الكريسيون فيت واللي هي الاصوات في ليزيليكسيون. دونك قال مش مشكله نعملوا ان بارتي وندخلوا معهم في ليزيليكسيون، ووقت اللي باش نحيو لهم الكراسي نتاعهم تو يسمعونا. وسي سكي سي باسي، دخلوا في الانتخابات وربحوا وقتها، كانت تفكر مليح 3 كراسي في البرلمان نتاع السويد، اي افكتيفمون تبدل القانون اتسيتيرا. والتراديسيون هذيا نتاع خاطر هو اللي صار في الحقيقه هو كيما تقول زاد ثم اون كونيكسيون مع البيراتري اللي هي فينالمون استعملوا لي فاي نتاع السيستم، معناها البارتي بيرات استعمل لي فاي نتاع السيستم pour l'obliger à tendre l'oreille. Et donc ما عملوش كان هذايا في السويد، خاطر في السويد عندهم معناها une certaine tradition législative etc. donc مشاو حتى ابعد من هكا. ثم un autre groupe qui a carrément باسكو عندهم هما قوانين سبيسيال بور لي ريليجيون. دونك الديانات عندهم دي زافونتاج، كيما مثلا انت مسلم عندك الحق في السويد مثلا باش يبدا عندك فطور في الكونتين نتاعك بلاش حلوف مثلا. دونك ثم دي زيكسيبسيون بور لي ريليجيون. دونك شنو مشاو عملوا زاد ابار الحزب عملوا ديانه اللي في عندهم شو اسمها كوبيميزم. دونك اللي اعترفت بها الدوله ديالنا هذه الكوبيميزم، والمبدا نتاعها هي انهم احنا في ديننا اون بارتاج ونعطيو سيديات بلاش اتسيتيرا اتسيتيرا. بون سا سي بور لا بتيت هيستوار باش العباد تفهم شنو هو الاسبري نتاع البارتي بيرات في العالم. دونك احنا نحبوا نستعملوا لو ميم برانسيب، وديما احنا الحزب نتاعنا معمول سور سو برانسيب. احنا ماناش عاملين حزب معناها باش نخدموا احنا الحزب، احنا عاملين حزب باش هو يخدمنا. دونك نستعملوا الحزب كومان اوتي للحوايج هذوما بالذات. دونك حتى لتوا الفكره نتاعنا الاولانيه احنا فات عملنا الحزب باش ندخلوا الانتخابات التشريعيه، والخطه نتاعنا سي ندخلوا البرلمان. احنا خاطر اون كونتر لا ديموكراسي ريبريزونتاتيف، احنا نحبوا لا ديموكراسي ديريكت، وماذا بينا يتنحى البرلمان والناس كل توانسه كل يوليو يفوتيو بالانترنت وبالاس ام اس وبالتليفون موبيل.
خاطر اون بونس اللي ما فماش علاش فما 217 بالذات لازمهم يبرين لو ديسيزيون الوغ كو ما عندهم حتى كومبيتونس بارتيكولير. دونك باش نعملوا هذايا دونك الخطه نتاعنا سكو في 2019 احنا الخطه نتاعنا من الاول ان ندخلوا البرلمان، وكي ندخلوا البرلمان النواب نتاعنا احنا يعملوا اللي يقولوا لهم الشعب التونسي اون فوتون سور انترنت. دونك باش عندنا بلاتفورم على الانترنت التوانسه الكل اللي نجموا يدخلوا ويفوتيو، والنواب نتاع حزب القراصنه يهزوا يديهم ويعملوا اللي قالوا لهم التوانسه الكل. هذه الخطه نتاعنا. دونك بيان سور احنا في 2012 ولينا حزب معترف به، ما عندناش الوقت باش ندخلوا الانتخابات التشريعيه، معناها على خاطر انتخابات سي اون اوبيراسيون لورد اللي تطلب بوكو دو مويان، وحنا ما عندناش فلوس. دونك حسبنا حساباتنا لقينا اللي ما نخلطوش في الانتخابات هذيك باش نعملوا حتى شيء، حاجتنا باكثر وقت. دونك اون فيزي الانتخابات نتاع 2019. دونك on était parti باش ما ندخلوش في الانتخابات المحليه، مي فيو اللي صاير توا على اللوا 52 دونك قلنا فوالا سي اون اوكازيون، وخاصه احنا بيان سور يساعدنا موبيليزي العباد في الانتخابات هذيا. سي اون بلاتفورم لينا احنا بيان سور باش نكبروا حتى للانتخابات نتاع 2019. وهذا زاد سي لارغومون معناها كان الاحزاب اللي موجودين توا ويحكموا في البرلمان ذكيين شويه، انا في بلاصتهم ما نخليلناش الفرصه باش نعملوا هذا الكل، نعدي القانون نتاع المخدرات الجديد. الفكره نتاعنا هي ندخلوا للانتخابات المحليه بالرمز نتاع ورقه القن بالهندي اللي هي معروفه عند الشباب الكل، pour rassembler باش نلموا le maximum de voix autour de cette cause. احنا ما عندناش دي معناها دي زوريونتاسيون بارتيكولير، ما عندناش برنامج اقتصادي، ما عندناش مي عندنا افكار معينه اللي نلموا عليها العباد الكل. دونك بالفكره وما يهمناش في شكون في وسط الحزب وشكون برا من الحزب، مش مشكلتنا، احنا نحبوا نلموا autour d'idées particulières. دونك اللوغو هذايا الرمز نتاع ورقه الزطله va rassembler on espère toutes les voix اللي يحبوا يبدلوا القانون هذايا، اللي هما احنا حسب راينا برشا، ومنهم برشا من الشباب اللي عمرهم لا صوتوا قبل، اللي هما نذكر اللي هما 2 ملايين. معناها النهضه عندها 1,000,000 صوت بور كومباري، نداء تونس عندها زاده 1,000,000 صوت داكوردو. دونك نورمالمون 2 ملايين صوت هكاك عمرهم لا صوتوا، عمرهم لا دخلوا في انتخابات وجامي حاسوا رواحهم ريبريزونتي، نورمالمون يخوفوهم. Et donc, l'idée, c'est que احنا نمنوا اللي العباد هذوما عمرهم لا صوتوا على خاطر جوستومون ما يحسوش اللي ثم عباد كابابليه باش تعمل اللي حاشتهم بهم. احنا اون فيز لو بارتي دي ابستونسيونيست واللي هما جون جو رابيل، مش على خاطر معناها احنا اون ديزون عملنا ايتود دو مارشي وشفنا اللي لي ابستونسيونيست جو سي با كوا، مي على خاطر نحسوا اللي لي ابستونسيونيست كيفنا احنا ne se sentent pas représentés. على خاطر l'analyse qu'on a faite c'est que ثم des sujets de société اللي هما نسمعوا فيهم كل يوم واللي qui sont ignorés. ومن شيرة أخرى عندك 2 millions d'abstentionnistes. Donc c'est clair اللي
il faut traiter ces sujets-là باش العباد هذوكم يرياجيس. اخترنا باش نبداو الكامباني نتاعنا توا على خاطر en fait ساعة ما بديناش احنا فريمون الكامباني c'était un communiqué على خاطر il y avait une pression من السوسيتي سيفيل على الحكايه نتاع القانون 52 وتنجم تشوفها كومون كونتريبيوشن للبريسيون هذه على خاطر فوالا السوسيتي سيفيل دونك تحركت تو لي معناها لي اسوسياسيون لي جروب لي الواحد المحامين disons que c'est une action synchronisée. Voilà. Pour ne pas dire coordonnée. نحب نوجه un message للجون كل. دونك كما قلت ما زلنا ما بديناش الكامباني نتاعنا. الانتخابات في اكتوبر 2016 بريفو probablement باش تبدا بعد اكتوبر 2016. دونك عندنا في دينا اكثر من 6 شهور pour organiser la campagne. باش نستحقوا لكم داكوردو مش برك باش معناها تفوتيو لنا دونك باش نربحوا الكومبا هذايا لازم كل واحد يجيب اصوات اخرين دونك il faut être activiste و بيان سور باش نعملوا برشا جو تشوفوا الكومباني ça va être bien organisé ou disons ça va être un jeu. الحملات الاخرانيين العباد تحركت على كلايبه بيجي على عباد معروفين والناس قالت كيفاش تدافعوا كان على اصحابكم. سي تري امبورطون ان نوضحوا ماهيش ندافعوا فورسيمون على اصحابنا. هو ثم الكوتي هذاك سي فري معناها كي تتمس انت بيرسونيلمون ما تتحركش كيما تسمع بواحد بعيد سي فري موجود هذا مش كان على هذاك الصحيح هو خاطر احنا معناها الموضوع هذا عنده 5 سنين ما تجبد جوست بعد الثوره. الفكره هي انه وقت يتمس واحد كيما كلايبه بيجي معروف احنا نغتنموا الفرصه باش نحركوا الوضع على خاطر كي يبدا عبد معروف السياسيين يخافوا من الموبيليزاسيون الكبيره اللي تنجم تصير وراه مش كيما واحد عباد سمعت له اغنيات وتحس روحها قريب منه كيما واحد مش معروف جمله. والكامباني هذه نتاع الانتخابات البارتيكولاريتي نتاعها سي كو بور اون فوا ماناش باش ندافعوا على عبد ان بارتيكولي ولا واحد معروف اللي باش يتحرك بور اون كوز باش نمنعوا الشباب الكل اللي نذكر سي تري تري امبورطون اللي كل يوم هي اون موين نتاع 5 يتعداو يمشيو للحبس بور 1 an de prison 1500